انا علاش عجبتني المغرب؟ علاش انا تهضروا لي على المغرب وما المروك؟ انا اختي العزيزه، المغرب انا ما عندي ما دخلني حبيبتي في السياسه، انا ما عندي ما راح لي في السياسه. علاش هما ما يخلطوش؟ نقول لهم جزائريه يقول لك اوه مرحبا مرحبا يا لاله، يقولوا لي شو سمعي الزليج وتيا وجزائري ابدا. سلام شباب، سلام لكل سلطان وسلطانة في هذه القناة. اليوم سوف نرى سائحة جزائرية جات المغرب تقضي العطلة ديالها واكتشفت الكذب والادعاءات ديال الاعلام الجزائري ان المغرب ليس لديه بنية تحتية، ان المغرب ليس لديه اصلا السياحة، ان المغرب ليس لديه اي شيء، ليس لديه فنادق، ليس لديه اي شيء يربطه بالسياحه. فهي كذبت هادشي كامل في مقطع فيديو اللي غادي نشوفوا دابا وغادي نناقشوه وحنا كنتفرجوا جميع. فما تنساوش لايك واشتركوا في القناه. ما عندنا ما دخلنا في السياسه، ما عندنا ما رحنا في السياسه. اوكي، انا انسانه جايه نحوس في هذه البلاد، بلاد سياحيه، انا نمثل الجزائر وهم يمثلوا بلادهم. كاش ما شفت وي نقول لكم كون ما تهلاوش ترك وي ترك يشوفوك ماني لا معامله ولا ضحكه ولا والو، اسلوبهم كي نقول لكم كارثه. بصح هنا المغرب البنات يعاملوك احسن معامله. الضحكه شوفوا من كيما نقول لكم من الماناجر من المدير من كل يضحكوا لك في وجهك. ما كاينش التكبر، ما كاينش هذا خير من هذا. انا شفت العكس تماما على واش كنا نشوف. من الأسباب الرئيسية اللي مخلي الجنرالات ديال الجزائر أنهم يسدوا الحدود برا وجوا وبحرا هو أنهم ما باغينش الشعب الجزائري يعرف أشنو كاين في المغرب، يعرف البنية التحتية اللي كاين في المغرب، يعرف المشاريع العملاقة اللي كاينه في المغرب، يعرف السياحة فين وصلت في المغرب. فهو غيدخل في مرحلة مقارنة ما بين البلد البترولي شنو عنده والبلد اللي ما عندوش البترول وشوف فين واصلين. تما غادي يوقع مشكل كبير للجنرال ديال الجزائر، داكشي سادين برا وبحرا وجوا، ما باغينش الشعب ديالهم يجي للمغرب ولا يعرف شنو واقع. نهار كيجي واحد منهم فكيتصدم بحال كيتصدمت هاد السيده هادي. هذه هي صح يتعامل. حنا ما عندنا ما راح لنا البنات في السياسه ولا في ندور لكم ما عندنا ما راح لنا يا اختي حنا في السياسه ولا البوليتيك. واش راح لنا حنا بينهم بين الدول؟ حنا نهضروا على الشعوب، نهضروا على المعامله، نحكوا على لسان اللحلو، على الظرافه. رحت لي زوتيل في البلاد وما كانش هذه المعامله. ما هنا ضايفين رواحي. شوفي الماكله كاينه، الخير كاين، ماشي غاليه بزاف. هذه هي. انا عجبتني. قبل هز عليهم نظره صراحه ماشي مليحه. ما كي جيت شافت عيني ما دركا واحد ما يزيد يقول لي المغاربه فيهم وعليهم وماشي ملاح وفيهم. شافت عيني غير كل خير. ما شفتنا في القفاطن ب 15 و20 مليون رواحي هنايا شريه اوريجينال. على قضية القفطان، هي جزائرية حرة كتهضر بدون غل وبدون حقد على المغرب، وما أثرش فيها الإعلام الجزائري بالكره ديالو للمغرب. كتهضر على أساس بلي القفطان هو مغربي والأصل ديالو مغربي وكيجي من المغرب وكيبيعوه ليهم من المغرب، وهذاك الشيء اللي كيبيعوا ليهم ماشي هو داك الشيء اللي كاين هنا، لأن هنا هو الأصل وهذاك الشيء اللي كيوصلهم غير ديشي. وأصلا المغربيات هنا في المغرب فراه القفطان راه كيفصلوه قليل، فكتلقى شي وحده كتمشي تشري قفطان واجد ولا كتكريه الا كانت شي مناسبه على غفله وما بغاش تلبس القفطان اللي كان عندها شحال هادي. اما المغربيات فهما كيفصلوا، هاد الثقافه مازال ما عندهمش. هما كيجيب لهم الله بلا القفطان كيشريوه طالع، كيجيب لهم الله باللي جلابه كتشرى هكاك طالعه. مرة لا، المغربيات القفطان ولا جلابه كيفصلوه، هما ما عندهمش اللي غادي يفصلوا ليهم. داكشي اللي كيشريو ستوندار، طاي ستوندار توزارك، يقدر يجيك ويقدر ما يجيكش. كنتي غليظه، كنتي هادي طويله قصيره، توزارك كتلبسي طاي ستوندار. بالمغرب جديد الاخر تاع الاخرين، فهمتي؟ تبيحوا لك ب 2000 درهم تاعهم، يعني ميم با 200 ولا 180 باوند. قفطان فهمتي اللي راهم يبيعوا لنا فيه حنايا ب 12 و10. هذاك الشابين كيما نقولوا بالسمسم ومحروجين ومطروزين وثقيل وكيما تاع دنيا بطمه، وكيما ما يفوتش 4 ملايين يا جدكم بالدراهم الجزائر، ويجيبوه للجزائر يبيعوا لنا ب 10 و12. قسما بالله الجلابات هنا البنات غير هما
جلابه مانيش عارفه بشحال، هنا تلقايها غير 50 اورو ولا 40 اورو ولا ما كاش حاجه كيما قلب المكان. انا قلت له نعود نجي هنا نزيدش نشري لنا القفاطن وجلال من بلاد واحده اخرى، هذه بلادها. انا نموت مضروبه على الجلال، نموت نحب الجلابيات. طلعي الكارفور. كاينين جوج انواع ديال الجزائريين اللي كيجيو للمغرب. كاين النوع اللي كيجي بحال هاد السائحه هادي، كيجي فهو كيتصدم وكيقول داكشي اللي كيقولوا لينا راه ماشي هو داكشي اللي كاين هنايا، بالعكس كاينين الناس، كاينين بنيه تحتيه، بلاد زوينه، ناسها زوينين، ما كيكرهوناش بزاف د الحوايج. وكاينين الناس وكاين باهر بداكشي اللي كاين في المغرب بطبيعه الحال، وكيقارنوا ما بين الجزائر وكيقول راه ما كاين والو عندنا حنا في الجزائر مقارنه مع المغرب. وكاين نوع اخر اللي هو حقود، فهو ملي كيجي للمغرب وكيشوف هذا التميز اللي كاين في المغرب بطبيعه الحال كيتمتع، كيكون سائح كيجي للمغرب كيتمتع كيدور كينشط كيتهلاو فيه المغاربه. الكرم ديال المغاربه، هاد السيده راه كتهضر على الكرم ديال المغاربه في الاوتيلات، مع العلم ان اوتيلات اللي في اسبانيا ولا في شي دول اخرى راه كيتعامل معك بدون احساس، ما كاينش هذاك روح المعامله ولا الاسلام ولا كذا، كيتعامل معك بحال في تركيا. كيف هضرات في تركيا كيتعاملوا معك كانك فهمتي، راه ما كاينش انت، راه كاين بزاف، ما كاينش هذيك الابتسامه الصادقه، ما كايناش. فالنوع الاخر ديال الجزائري اللي كيجيو للمغرب وكيكون حقود، فهو ملي كيجي وعارف باللي راه المغرب هربان عليه، وعارف باللي الفنادق والسياحه وبنيه تحتيه وبزاف ديال الحوايج اللي كاينين في المغرب هربانين عليه، وكيشوف حتى الشعب كيفاش كيتعامل وما عندوش مشكل جزائري ولا تونسي ولا كيما كان نوعك. فهمتيني؟ ملي كتجي للمغرب كيتعاملوا معاك معامله ديال انسان دوله اسلاميه ولا شعب اسلامي ولا شخص مسلم، كيتعاملوا معاك مزيان. فهذاك الشخص الحقود اللي كيجي وكيشوف هذا الشيء كامل وكيشوف الشعب كيفاش كيهضر وكيسيرتو كيمشي لمراكش وكيمشي مع سيدي الشفشاون وكيشوف الناس كيفاش كيتعاملوا هكا، فهو كيجي واحد النوع ديال الحسد والحقد. فشنو كيدير؟ فملي كيرجع لبلادو سيرتو ولا كان مؤثر بين قوسين، فملي كيرجع لبلادو كيجي كيضرب في المغرب، مع العلم ان هنا الناس المؤثرين اللي جاو هنايا وتهلاو فيهم دخلوهم لديورهم، غندير لكم فيديوهات الخوت ديال يوتيوبر مؤثرين بين قوسين في الجزائر جاو للمغرب وتهلاو فيهم وعاد يسكنوهم وما خلاهمش يبركوا في لوطيل وطيبوا ليهم بزاف ديال الحوايج، وغير مشاو للجزائر هضروا في الخيب على المغرب، ماشي في الخيب على المغرب كمغرب كدوله، ولكن هضروا في الخيب على تادوك الناس اللي صادفوهم في ديورهم. فكاينين شي ناس ما فيهمش الخير. كي قلت لك الجزائريين ان نوعين، الجزائريين اللي بحال هذا الشكل هذا، الانسان كيكون حر صادق مع نفسه وصادق مع الناس اللي حول اللي دايرين به، وكاينين وحدين حقودين وكيكذبوا على راسهم وكيصدقوا الكذبه، كيكذبوا على راسهم القفطان ديالنا وعارفين ما ديالهمش ومع ذلك كيصدقوا الكذبه، كيصدقوا ديك الكذبه اللي هما كيكذبوا فيها على راسهم. فهاد الناس خطيرين جدا. باش نجيو وحدين او شوف كاين الفيديوهات جايين ان شاء الله باذن الله غادي نشوفهم، غادي نناقشوا فيهم بزاف الحوايج. المهم هذه جزائريه حره من الجزائريين الاحرار اللي كيجيو للمغرب وكيكونوا صادقين وكيهضروا على داكشي اللي كيشوفوه بصدق. وكاينين جزائريين حقودين اللي كيجيو للمغرب وكيتصدموا، وهذيك الصدمه ديالهم هذاك الشوك كيخليهم يمشوا للجزائر وكيهضروا على المغرب بكل ما هو خايب، لان انسان في واحد النوع ديال الحسد، في واحد النوع ديال الحقد. انسان تا مع نفسه عمره غادي يزيد لقدام. كنتمنى منكم ديروا لي جيم، ديروا بارطاج، واهم حاجه تخلوا تعليق رايكم على هذه الجزائريه ورايكم على الجزائريين الحقودين اللي كيجيو للمغرب وكيجيهم هذاك الشوك اللي كيخليهم يمشيو لبلادهم، سيرتو المؤثرين ولا معروفين كيمشيو لبلادهم وكيهضروا في المغرب بحقد وبحسد على داك السي اللي وصل ليه المغرب وما وصلش ليه بلادهم. وتحيه لجميع السلاطين والسلطانات في هذه القناه، وتهلاو في راسكم.